السلام عليكم. وعليكم السلام. اسمك؟ اسمي محمد أحمد. ما اسمك أنت؟ اسمي محمد حسان. ماذا تدرس؟ أدرس في مدرسة العربية. هل تتحدث العربية جيدا؟ نعم، أتحدث العربية جيدا. ما اسم المدرسة؟ اسمها مدرسة ابن عباس. وماذا تعمل أنت؟ أنا أدرس الهندسة. ماذا تدرس الهندسة؟ ماذا تدرس الدين الإسلامي؟ لابد أن تدرس الدين الإسلامي. أنا أحب الهندسة. لا، لابد أن تدرس العربية لأن فيها إجابة